السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اخواتي، مرحبا بكم معايا. اليوم ان شاء الله غادي نسوي معكم واحد الوصفة يعني وقائية وعلاجية. وقائية من البرد ومن الزكام، يعني ملي كيجي فصل البرد كنكونوا مستعدين لهاد البرد، كنصاوبوا هاد الوصفة هذه وكنبداو ناكلوها، سواء الكبار ولا الصغار. يعني وصفة مفيدة للجميع وصحية في نفس الوقت. هي وقائيه، يعني الا استعملتها قبل ما يجي البرد الجسم ديالك كيستعد، يعني كتكون عنده المناعه قويه، يعني كيستقبل داك الفصل بصحه جيده. هاد الوصفه هذه زوينه بزاف يعني ومجربه، وكل شيء نظن يعني كيعرفوها الاغلبيه ديال الناس، كيعرفوا هاد الوصفه. التين، كنحتاجو التين، يعني التين فاكهه معروفه، التين جافه كما كنسميوها حنايا بالعامه الكرموس. وكنحتاج الثومه، الثوم، والفوائد ديال الثوم راها معروفه، فوائد كثيره. وزيت الزيتون، وكما كنعرفوا بان التين والزيتون مذكورين في القران الكريم، يعني الفوائد ديالهم لا تحصى للصحه وللعلاج، يعني زوينين بزاف. فكرت نشارك معكم هذه الوصفه هذه يعني للافاده، يعني كاينين الناس اللي ما عارفينش يستافدوا من هذه الوصفه، واليوم ان شاء الله بغيت نشاركها معكم. كناخذ الكرموس، يعني القدر اللي بغيتي، خذي ربعه، خذي نص كيلو، خذي كيلو، يعني القدر اللي بغيتي. وكتاخذ الثومه على حسب التين اللي خديت، يعني لان حنا ناخذ الثوم كرموس او التين، وكنفتحوها كنشوفوها واش من الداخل ما فيها والو، زوينه ونقيه. ها هي زوينه ما شاء الله. كنفتحوها هكا، ولا لقيناها مسوسه ولا لقيناها فيها شي حاجه كنحيدوها. هذه صدقت ما شاء الله زوينه. من بعد ما كنفتحوها كامله كناخذوها وكندخلوا فيها فص ديال الثوم هكذا بهذه الطريقه هذه، وكنسدوا عليه، كنحيدوا لها المجني ديالها. كناخذوا كرموسه او هكذا وكنسدوا عليها. كندخل هاد الثومه كلها في الكرموس او في التين. من بعد ما عمرت التين ديالي او الكرموس بالثوم، يعني كل حبه تين درت فيها فص ديال الثوم. دابا غادي نوضعها تفور، يعني غادي نفورها نحطها اما في الكسكاس ديال البرمه ونغطيها ببلاستيكه ونخليها حتى طيب، واما غادي نديرها في الكسكاس ديال طنجره الضغط، يعني كوكوط، ونخليها طيب. المهم حتى طيب هاد الثومه في وسط حبات التين، فاش نحل ونجبر الثومه طايبه من الداخل هاريه، عاد نطفي عليها النار نشوفوها من بعد ما نطيبها. معكم ملي طيبت الكرموس فورتها وطابت الثومه فيها من الداخل، كتولي طايبه على هذا الشكل، يعني كتذوب. كناخذها وكنوضعها هنا، كنوضعها في الطحانه. كنطحنها على هذا الشكل هذا،
ودابا غادي نضيف الزيت، كاس ديال الزيت، وغادي نزيد نطحن شويه. نحركها شويه باش اللي ما نطحناش تزيد تطحن، باش تخلط الكرموس مع مع الثومه مزيان. صافي دابا الوصفه ديالي هي واجده. ناخذ واحد القرعه تكون مغسوله ومعقمه، وكنخوي الخليط في هاد القرعه. كنحاول نعوضو باش ميبقاش الفراغات في القرعه. يعني وصفه صحيه ورائعه للنزلات البرد وللسعال ولارتفاع ضغط الدم اللي كيطلع له الطونسيون، حتى هي زوينه. واخا ما تحطهاش في الثلاجه، خليها خارج الثلاجه ما كيوقع لها والو. كنعوطوها باش الزيت يبقى طالع من الفوق، باش كيحفظها من الهواء، ما يدخلش لينا الهواء. الوصفه ديالنا ها هي واجده. ها هو الزيت باقي طالع باقي من الفوق. طريقه الاستعمال هذه الوصفه هذه اما في الصباح. كيفاش نستعملوها؟ كناخذوا معلقه في الصباح على الريق، وكنبقى واحد الساعه وعاد نفطروا، ولا كناخذوها في الليل. بالنسبه لي انا من الاحسن ناخذوها في الليل، معلقه في الليل ونعسو، يعني تكون افضل. وكنتمنى تستافدوا من هذه الوصفه اليوم وتجربوها وتصوبوها لوليداتكم وحتى لريوسكم. يعني هذه هي الوصفه اللي صبنا اليوم. نتمنى نكون فدتكم بها، وكنتمنى تجربوها وتستافدوا، ونطلب ربي الشفاء للجميع والله يشافي كل مريض. وإذا عجبتكم هذه الوصفه ما تبخلوش عليا بلايك او بجيم وبالاشتراك في القناه، وتبارطاجيوها مع الاصدقاء ومع الاحباب باش تعم الفائده ولكم الاجر. ونتمنى انكم يعني دعموا هذه القناه باش تكبر ونستافدوا منها كاملين. نتلاقى معكم في وصفه اخرى ان شاء الله، والقاكم على خير. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.